السلام عليكم. الوضع بين السعودية وكندا كثير تأزم، خصوصا بعد التصريحات اللي صدرت عن وزيرة الخارجية الكندية اللي بتطالب فيها السعودية بالإفراج بشكل فوري عن المدون السعودي رائف بدوي. أكثر الناس المتضررين حاليا هم الطلاب السعوديين المبتعثين الموجودين في كندا واللي برضو موجودين على حسابهم الخاص. تواصلت مع العديد من الطلاب السعوديين بحكم شغلي معهم، أعرف منهم إيش القرارات اللي وصلتهم من الملحقية السعودية وإيش الترتيبات اللي هلأ هم شغالين فيها. اول شغله انعطالهم مده شهر عشان يغادروا، هذا الشهر اخر شهر، بنهايه 8 لازم يكونوا كلياتهم تركوا كندا. الملحقيه اعطت لكل الطلاب مكافاه الشهر الاخير اللي هو شهر 8 بالاضافه الى مصاريف الشحن عشان يرجعوا باغراضهم مره ثانيه على السعوديه. عدد المبتعثين السعوديين الموجودين بكندا يتراوح 16,000، ولكن مع اهاليهم قد يصلوا الى 20,000 وما فوق. إضافة إلى وجود 800 طالب وطالبة متخصصين وعم بتدربوا في المستشفيات والمراكز الطبية الكندية. هدول ال 800 طالب وطالبة حتأثر كتير بالأيدي العاملة في القطاع الطبي، وراح يأثر بشكل عام على مستوى الخدمة في المستشفيات والمراكز الطبية. But those extra hands are needed because without them the system just can't perform up to standard. وطبعا الحكومة السعودية أصدرت بيان أنه هدول الطلاب راح يتوزعوا على دول الالتحاق الثانية مثل أمريكا وبريطانيا. بعض الطلاب حكوا لي انه باتصال هاتفي عملوه مع الملحقيه خبرهم انه الطلاب اللي راح يكون معدلاتهم او الجي بي اي تبعهم اعلى من 3 يعني 75%، وحكوا لهم مش بس على امريكا وعلى بريطانيا، وفي عندهم كمان خيارات ثانيه على استراليا وعلى ايرلندا. المبتعثين اللي معدلاتهم اقل من 3 او 75% هدول راح يدرسوا في الجامعات الخاصه في المملكه العربيه السعوديه. مش متاكد من دقه هاي المعلومات، ولكن هاي بعض المعلومات اللي حكوا لي اياها الطلاب السعوديين لما تواصلوا مع الملحقيه. واللي فهمته كمان انه هذا القرار مش بس على الطلاب المبتعثين، وانما على الطلاب اللي طالعين على حساباتهم الخاصه كمان. طبعا الاشي المؤسف هون في الموضوع ان الطلاب راح يعانوا شوي في البدايه، لانه مبدئيا راح تروح عليهم السنه الدراسيه الحاليه، لانه الفصل الاول خلص ما راح يحضروه في كندا وما راح يقدروا يلحقوا يدخلوا على الفصل الاول في اي جامعه في الدول الابتعاث الثانيه. اضف الى انه عشان تبدا دراستك في الفصل الثاني لازم تكون بدات في تقديم الطلبات في الوقت الحالي وتبعت الاوراق وكل هاي الامور، فراح ياخذك وقت. فتقريبا يعني سنه دراسيه كامله راح تكون راحت على هدول الطلاب لحد ما يرجعوا مره ثانيه يبداوا في الابتعاث السنه القادمه. والشيء الثاني اللي لاحظته انه في عدد من المبتعثين اللي هم هلا بالسنه الاخيره، يعني ضايل لهم تقريبا 5-6 اشهر ليتخرجوا. هدول طبعا وضعهم جدا حرج، لانه انت اليوم راح ترجع بسنه التخرج ولسه مش عارف شو بده يصير معك. مجازا الله ييسر لهم امورهم كلياتهم. شو هو الاثر الاقتصادي من مغادره الطلاب السعوديين لكندا؟ حسب التقارير اللي وردت على الاخبار الكنديه بيحكوا انه السعوديه تعتبر ثاني اكبر مصدره للطلاب الدوليين اللي بيجوا يدرسوا في كندا. طبعا هذا يعتبر رقم خيالي. حسب الارقام اللي نشرتها العديد من منصات الاخبار الكنديه، صرحوا بانه الدخل بيجي من الخدمات الطلابيه من السعوديين بيصل الى $800 مليون سنويا. Saudi Arabians are the second largest group of international students in the region according to the Association of Atlantic Universities. International students in the region have an annual impact of close to $800 million annually. So that's a significant amount of economic impact generated by international students. قد يرى البعض أنه هذا مبلغ بسيط، ولكنه للخدمات الدراسية والجامعات يعتبر مبلغ كتير عالي. أما بالنسبة للأثر الاقتصادي بشكل عام على كندا من المقاطعة مع السعودية، هو على فكرة الأثر مش بسيط أبدا. يعني التجارة بين كندا والسعودية السنة الماضية وصلت إلى $4 مليار. Last year there was about $4 billion in trade between Canada and Saudi Arabia, but that's about to change. The Saudi government is punishing Canada economically for tweeting in both English and Arabic, demanding the immediate release of women's rights activists imprisoned after a crackdown on dissent. فهي طبعا هلا راح تتوقف. الشغله الثانيه انه كندا مضت مع السعوديه اتفاقيه لبيع اسلحه تصل ب $15 مليار لهذا العام. The move could halt a controversial but lucrative deal worth $15 billion to sell Canadian-made armored personnel carriers to the Saudis. طبعا هاي الاتفاقيه مصيرها مش معروف، بس على الاغلب راح يتم ايقاف هاي الاتفاقيه وراح يتم استبدال كندا بدوله اخرى مصدره للاسلحه. غطيت هلا سريعا الاثر الاقتصادي على هاي المقاطعه بين كندا والمملكه العربيه السعوديه، وراح اتطرق في الفيديو القادم للجانب السياسي على هاي المقاطعه بين المملكه العربيه السعوديه وكندا، وليش هالقد كندا عم تستميت في الدفاع عن حقوق الانسان حول العالم. وإذا في أي أخبار وأي تطورات رح أظني أذكرها في بداية كل هاي المقاطع. بس ما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وبشوفكم بالحلقة القادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.